It's that Super Bowl. No, she my flow. Yeah, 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 yeah. It's that. السلام عليكم اخواتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير، تكونوا بصحتكم وهانيين ان شاء الله. مرحبا بكم على قناتي حسنة توب. عواشركم مبروكه بكل ما كتمناو ان شاء الله، طول العمر ليكم من عائلتكم كامله. اليوم جيت نحضر معكم واحد الكيك اللي نقدروا نقدموه على مائده الافطار نهار العيد ديالنا ان شاء الله، ولا في اي وقت نقدروا نعدلوه. الكيك كيجي خفيف بزاف، وبالاخص كيجي لذيذ. كنتمنى انكم تجربوه. هذه ينجح معكم من اول تجربه ان شاء الله. كيجي بهذا الشكل، كيجي الشكل ديالو هكذا. ودابا يلا معايا نتعرفوا على المقادير ونشوفوا طريقه التحضير. بالنسبه للمكونات، عندي 4 ديال البيضات، يكون الحجم ديالهم كبير شويه. عندي هنا واحد العلبه ديال الفلون فاني، العلبه صغيره. واحد سكر فانيلا. عندي 2 خمارات الحلوى كل اولا البيكن باودر، كل ساشي فيه 8 غرام. هنا كاس ديال السكر ما يكونش عامر، بالعبر بالكاس ديال الشاي او كاس العنبه، ما يكونش عامر. واللي كيعجبو الحلاوه تكون الكيكه كيعجبو الكيكه تكون حلوه يقدر يعمر الكاس. هنا نص كاس ديال الزيت نباتيه، كاس عامر ديال الحليب، ثلث كاس ديال العصير الحامض. هنا عندي انا عملت حمضه متوسطه، ماشي كبيره بزاف، كامله عصرتها. هنا علبه من الياغورت الفاني. هنا عندي هي العلبه ديال الدرهم ولا 2 معالق كبار. قشور ديال الحامض، رشه ملح، و3 ديال الكؤوس ديال الدقيق الابيض ولا ديال الطحين، ما يعادل 300 غرام. وبالنسبه للتزيين عندي هنا الكوك والكونفيتور ديال المشماش، وغادي نزيد معاه شويه ديال العصير الحامض. وغادي نحتاجوا شي مول ديال الكيك. انا غادي نعمل هذا المول طويل، نتوما عملوا اي مول بغيتو. دابا نمروا لطريقه التحضير. هنا اول حاجه غادي نعملو، غادي نشبروا شي جبانيه ولا شي حاجه اللي غادي نعملوا فيها هذا الكاس ديال الحليب والزيت وهاد 2 معالق ديال الياغورت ولا ديال دانون فاني. غادي نخلطوهم مزيان. هذا السر اللي باش الكيك ديالنا كيجي منفوش وكتجي خفيفه، يعني الكيكه كتجي خفيفه ملي كنعملوها الطريقه هذه. صافي كنخلطوا حتى كتندمجنا هاد العناصر، وهذه نخليوهم على جنب. هنا باش يطلع البيض ديالكم بسرعه، انا عملت كاسرونه فيها الماء المغلي، غادي نعملها فوق منها بهذه الطريقه. هذه هيطلع البيض بسرعه. غادي نعمل 4 ديال البيضات. هنا غادي نوضع السكر، رشه ديال الملح، وغادي نعمل سكر فانيلا ايضا. وغادي نخلط الخليط ديالنا اولا هذا البيض ديالنا حتى كيتضاعف الحجم ديالو. هنا بعد ما خلطنا البيض ديالنا مزيان وضاعف الحجم ديالو، غادي نحيدوا هاد الكاسرونه وغادي نضيفوا علبه ديال الفلون
نضيفوا هذا العصير ديال الحامض، قشور البرتقال، وغادي نخلطوا هاد العناصر هي من الفوق للتحت، يعني ما نطيحوش هذا الهواء اللي عندنا في البيض ديالنا. ودابا غادي نزيدوا هذا الخليط اللي عملنا ديال الحليب والياغورت والزيت، وحنا كنخلطوه من الفوق من تحت. صافي دابا غادي نزيدوا الدقيق ديالنا. الدقيق ضروري انكم تغربلوها البنات. غادي نعملوا الكاس الاول، نعملوا الخماره ديال الحلوى ولا بيكن باودر. انا عندي هنا فيها 11 غرام، غادي نعمل وحده ونص، يعني ما نعملش جوج كاملين. المهم في المجموع يكون كل خماره فيها تكون فيها 8 غرام، يعني تكون 16 غرام. غادي نحاول نخلط من الفوق لتحت. غادي نزيد الكاس الثاني ونخلط بنفس الطريقه. حتى كيندمجنا هذا الدقيق مع هاد العناصر اللي عندنا. ودابا غادي نزيد الكاس الثالث، يعني في المجموع عندنا 300 غرام ديال الدقيق. صافي غادي نستمر نخلط من الفوق لتحت حتى كيدمجوا لنا، كتندمج هاد العناصر كامله، وكنشوفوا ان الدقيق ما بقاش مكور معنا، وكنوقفوا. صافي بعد ما ندمجوا لنا العناصر ديالنا كاملين كيصبح القوام بهذا الشكل. الا كتلاحظوا انا ما كتجيش ثقيله بزاف وماشي خفيفه عاوتاني بزاف. دابا غادي نمروا نكبوها في المول ديالنا. هنا غادي نوضعوها للفران اللي سخنته من قبل على درجه الحراره 170. يعني نتوما على حسب الفران ديالكم، المهم تكون درجه الحراره متوسطه. غادي تشعلوا لها من الاحسن هي من التحت حتى كطيب، تخليوها نص ساعه ما تفتحوش عليها الفران نهائيا حتى كطيب، ومن بعد طلعوها للفوق باش يتحمر لها الوجه ديالها. بعد ما طبنا الكيك ديالنا خدا لي في الطياب نص ساعه، يعني طيبته نص ساعه تتحمر ورجع بهذا الشكل هذا. دابا غادي نمروا لطريقه التزيين. غادي ناخذ الكونفيتور ديالي ديال المشماش، غادي نوضع معها قطرات من الحامض. انا غادي نعمل الحامض هذا، يعني تقدروا تعصروا غير نص حامضه ما تكونش ما كاملاش حتى، وكتخلطوهم بهذه الطريقه. غادي ندهن الوجه كامل بهذا الشكل. كندهنوه الوجه وغادي نعملوا فوق منه شويه ديال الكوك. بغيتو تعملوا اللوز ايفيلي، اللي بغيتو تعملوا فوق منه عندكم الاختيار، ولكن الكوك كيتماشى مزيان، كيتماشى بزاف مع الحامض ومع الكونفيتور ديال المشماش. صافي كيصبح هكذا. غادي ننظف هاد الجنابات هادو ونرجع معكم باش نقطعوا الكيك ديالنا ونشوفوا كيفاش جا من داخل. صافي الكيك ديالنا بعد ما زيناه، دابا غادي نقطع معكم نشوفوا كيفاش كيجي.
شوفوا البنات كيفاش كيجي رطب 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 بزاف. كتلاحظوا انه هو خفيف، كيجي خفيف. ومن هنا اخواتي نكون وصلنا لنهايه الحلقه ديالنا. كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. اللي عجبو الفيديو ما ينساش انه يبارطاجي مع الاهل والاحباب ديالو، وما تبخلوش عليا باللايكات. الله يجازيكم بخير، وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد ان شاء الله. اللي باقي ما اشتركش في القناه ديالي كنتمنى انه يشترك. كنقول لكم الى حلقه مقبله ان شاء الله. عواشركم مبروكه والى اللقاء، مع السلامه.